السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو جديد. دونك هذا الفيديو غادي يكون البارتي 5 من لاناليز فينانسيير. دونك في الفيديو الماضي شفنا لي روتريتمون، لو تابلو دو روتريتمون اي دو ريكلاسمون. في هذا الفيديو غادي نشوفو شي حاجه لي تري امبورطون بزاف، و يعني شي حاجه مهمه بزاف. دونك غادي نبداو بالفون دو رولمون اي بوزوان دو فون دو رولمون اي لو تريزوري نيت. دونك غادي نشوفو شنو كنقصدو بهاد لي 3 انديكاتور. غادي نشوفو الاهميه ديالهم ونشوفو كيفاش كيتحسبوا و لي كومونتير ديالهم. دونك حيت بهاد لي زانديكاتور كنقدروا نعرفوا واحد لا سيتوياسيون دو لونتربريز، نعرفوا ديك لا سيتوياسيون فينانسيير ديال واحد لونتربريز. Donc, pour savoir la situation exacte de l'entreprise, il faut déterminer et calculer les indicateurs de l'équilibre tels que يعني باش نعرفوا واحد la situation exacte de l'entreprise، نعرفوا الحالة المالية ديال ديال l'entreprise غادي خصنا نحسبوا واحد لي زانديكاتور اللي هما هادو اللي قلت لكم دابا: لو فون دو رولمون، بوزوان او فون دو رولمون اي لي تريزوري نيت. دونك نبداو بالفون دو رولمون. الفون دو رولمون اولا اف دي ار il est calculé par la différence entre le financement permanent et les actifs اولا et l'actif immobilisé. اش كنقصدوا بهاد الجمله؟ يعني الفون دو رولمون كنحسبوه بانطلاقا كنديرو الفينانسمون بيرمانون موان اكتيف ايموبيليزي. وشنو هو الاهميه ديال هاد الفون دو رولمون؟ cet indicateur permet de déterminer si les ressources stables arrivent à financer les emplois stables. يعني من خلال هاد الفون دو رولمون، هاد الانديس هذا كنقدروا نعرفوا واش لي فينانسمون بيرمانون اولا اللي كيتسماو لي ريسورس ستابل دو لونتربريز واش قادرين انهم يفينونسيو لينا لي زومبلوا ستابل. لي زومبلوا ستابل هما الاكتيف ايموبيليزي، و لي ريسورس ستابل في الكابيتال بروبر، لي كابيتال بروبر اي ديت دو فينانسمون. دونك كنشوفوا هاد لي ريسورس واش قادرين انهم يفينونسيو لي زومبلوا ستابل. دونك هذا هو لو فون دو رولمون. دونك يتحسب الفينانسمون موان اكتيف موبيليزي. وكاينين فيه الحالات، يعني مثلا حسبنا الفون دو رولمون لقيناه صغر من صفر، هادشي كيبين بلي ان لي ريسورس ستابل ناريف با ا فينونسي لي زومبلوا ستابل. يعني ملي كنلقاو الفون دو رولمون صغر من صفر، هادشي كيعني بلي لي ريسورس ستابل لي كابيتال بروبر اللي ديت دو فينانسمون ما كيقدروش يفينونسيو لينا لي زومبلوا ستابل اولا لاكتيف ايموبيليزي. وفي هذه الحاله لونتربريز كتكون في واحد لي سيتوياسيون ديال ديزيكيليبر فينانسيير، وغير خصها انها تمول راسها عن طريق دو ميثود: يا اما دير اوغمونطاسيون دو كابيتال يعني ترفع من الكابيتال ديال لونتربريز، او لا انها دير لي زومبران اخرين باش يعني دير لي كريدي اخرين، تجيب لي كريدي ولا لي زومبران باش انها تخرج من هاد السيتوياسيون ديال ديزيكيليبر. اما الا كان فون دو رولمون كبر من صفر، هادشي كيبين بلي ان لي ريسورس ستابل arrive à financer les emplois stables et dégage un excédent. يعني ملي كنحسبوا الفون دو رولمون كنلقاوه كبر من صفر، هادشي كيبين بلي ان لا سيتوياسيون دو لونتربريز او لي ريسورس ديال لونتربريز قادرين انهم يفينونسيو لي زومبلوا ستابل، وكيديجاجي واحد ليكسيدون اللي غنحتاجوه في البوزوان اون فون دو رولمون اولا يمشي للتريزوري. وفي هذه الحاله يمكن لينا نقولوا ان لونتربريز اي اون سيتوياسيون دو ديكيليبر. يعني في هذه الحاله كنقولوا ان لا سوسيتي او لا عفوا لونتربريز في واحد الحاله ديال ليكيليبر فينانسيير. اما الى حسبنا الفون دو رولمون كنلقاوه صفر، في هذه الحاله كنقولوا بلي ان لونتربريز il n'y a ni besoin ni excédent. يعني les financements permanents ou les ressources stables قادرين انهم يفينونسيو لينا لي زومبلوا ستابل. يعني قادرين يفينونسيو لي زومبلوا ستابل بدون ما يديجاجيو واحد ليكسيدون او لا واحد البوزوان. دونك بحال قلتي مثلا لي ريسورس ستابل
قادرين فقط يفينانسيو لي زومبلوا ستابل. دونك هادو هما لي 3 كا اللي كاينين في هاد البوزوان دو اولا عفوا فون دو رولمون. ندوزو دابا البوزوان دو فون دو رولمون. دونك شنو كنعنيو بالبوزوان دو فون دو رولمون؟ البوزوان دو فون دو رولمون اولا كتكالكولا بار لا كومباريزون اولا واحد لا ديفيرونس اونتر لاكتيف سيركيلون اي لاكتيف اي لو باسيف سيركيلون. يعني باش نحسبوا لو بوزوان اون فون دو رولمون كنديرو اكتيف سيركيلون، ركز معايا، كنديرو اكتيف سيركيلون موان باسيف سيركيلون. وهاد بوزوان دو فون دو رولمون doit être négative. يعني ملي كنحسبوا البوزوان او فون دو رولمون كنديرو اكتيف سيركيلون موان باسيف سيركيلون. هاد لا ديفيرونس خاصو يكون ولا بدا كيساوي واحد لا فالور اللي هي الفالور نيجاتيف، يعني خاصو يخرج موان. وفي هاد الحاله كاينين دو كا في هاد البوزوان او فون دو رولمون. الا حسبنا الفون دو رولمون البوزوان الفون دو رولمون لقيناه صغر من صفر، يمكن لينا نقولوا بلي ان لي ديت à court terme او لي ديت دو باسيف سيركيلون arrive à financer l'actif سيركيلون. يعني دوك لي ديت à court terme ديال الباسيف سيركيلون قادرين يفينانسيو لاكتيف سيركيلون بالكريونسي لي et le stock etc. Donc في هاد الحالة l'entreprise n'a pas besoin de fonds de roulement. يعني في هاد الحالة l'entreprise يعني شادة راسها في راسها، يعني ماشي بوزوان دو فون دو رولمون. أما ملي كنحسبو البوزوان فون دو رولمون كنلقاوه كبر من صفر، يمكن لينا نقولو بأن لي ديت à court terme أو لي ديت دو باسيف سيركيلون n'arrive pas à financer l'actif سيركيلون. يعني دوك لي ديت ديال الباسيف سيركيلون ديال لونتربريز ما كيقدروش يفينونسيو لاكتيف سيركيلون ديالنا. وفي هاد الحاله يمكن لينا نقولو ان لونتربريز اي اون بوزوان دو فون دو رولمون. دونك في هاد الحاله كنقولو بلي ان لونتربريز في حاجه باش انها تجيب الفون دو رولمون. ندوزو دابا للبوزوان اولا عفوا التريزوري نيت. تريزوري نيت كنحسبوه انطلاقا اونتر كنديرو واحد لا ديفيرونس اونتر لو بوزوان دو لو فون دو رولمون اي لو بوزوان دو فون دو رولمون. يعني باش نحسبو التريزوري نيت كنديرو الفون دو رولمون موان بوزوان دو فون دو رولمون، اولا كنحسبوه انطلاقا من تريزوري اكتيف موان تريزوري باسيف. يعني عنده دو ميثود، وفي هاد دو ميثود خاص تخرج نفس لا فالور. الا ما خرجتش نفس لا فالور يعني عندك شي فوت ما ولا شي حاجه. دونك هذا هو لو تريزوري نيت. شفنا كيفاش كتحسب لو تريزوري نيت، قلت كيتحسب انطلاقا اف دي ار موان بي اف ار، يعني فون دو رولمون موان بوزوان اون فون دو رولمون. اولا يمكن لينا نحسبوه من انطلاقا من تريزوري اكتيف موان لو باسيف لو تريزوري باسيف. عندنا واحد الملاحظه مهمه هنايا على تريزوري اكتيف net عفوا. Cet indicateur doit être positif pour alimenter la disponibilité de l'entreprise. يعني ملي كنحسبوا التريزوري نيت خاصنا ولا بدا نلقاو واحد لا فالور اللي هي بوزيتيف باش يمكن لينا نقولوا ان واحد لونتربريز كدير واحد لاليمونطاسيون لا ديسپونيبيليتي دو لونتربريز. يعني كدير واحد كديجاجي واحد ليكسيدون او لا واحد القيمه كتمشي لا ديسپونيبيليتي او لا لو تريزوري دو لونتربريز. دونك هادو هما لي زانديكاتور اللي كاينين اللي مهمين بزاف. دونك دابا يمكن لينا نقولوا ان كملنا لاناليز فونكسيونيل. شفنا شنو كنعنيو بالاناليز فونكسيونيل، شفنا لي غوتريتمون الى كلاسمون نيسيسير، ودابا شفنا لي زانديكاتور دو ليكيليبر. دونك في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا واحد ليكزامبل ولا واحد ليكزيرسيس كوريجي اللي غادي يجمع لينا كاع هادشي باش نفهموا مزيان هاد لاناليز فونكسيونيل وباش تستافدوا مزيان لي زيكزامان ديالكم ان شاء الله. وغادي نشوفوا كيفاش كنديروا نمروا من لو بيلون كونطابل للبيلون فونكسيونيل، نشوفوا لي زيتاب اللي كنديروا اللي وريتكم في الفيديوهات الماضيين، ونرسموا لو بيلون كوندونسي فونكسيونيل،
ونحسبوا هاد لي زانديكاتور ونشوفوا واحد الحاجه مهمه هي لي كومونتير لي زانتربريتاسيون ديال هاد لي زانديكاتور. دونك السلام عليكم ورحمه الله.